راح اقول لكم هذا الشيء. بالبداية ما تاكلون لا چبس، هذا چبس شو اسمه؟ دوريتوس. ايه. هذا الحار. قواط البيبسي، لا ما اي شيء ما تاكلون. بعد فقط شلون؟ اي، لازم ما تاكلون، بس ويا الفطر. ما هسه بابا، انت روح للسوق جيب لنا تمن، لان تمن ابو العربة ما عندنا. اي، هسه رايح اجيب واجيب وياكم. يلا. هسه اجيكم بسرعه. قلت لك حسين، ما طول ابوي راح، حسين ما طول ابوي راح، نروح ناكل الدوريتوس. الچبس. يلا. احنا شو نخلي؟ ابوي كان يفطر. بدوني اشتغلت، انا خليت لنا على الطابور. ولكم هاي تسوون؟ ولكم هاي تسوون؟ انتم مو قلتوا لي صايمين؟ مو بدي اكل هذا. قال زين، مو قلت لك لا تاكلون؟ انا اكل، انا اكل. هذا بابا، هذا وين التمن؟ ايه. يلا قوموا قوموا. هذا بابا. حياة المحفظة، يلا قوموا وراي. يلا يلا، روح نزلها. هسه قوم قوم قوم. يلا بعدكم وين؟ لا لا بابا، راح. لا بابا، لا. انزل يلا. ها ها ها. اي هالزرة وليمان هي عصام. والله طيب، انا عندي لا، قاعد تسوي بابا؟ بس من اسوي هيك، هيك عاد تمضمض فيني. بابا بابا.